كور ديال لوجيك كومبيناتوار. اكزاكتومون غادي نشوفو لا فونكسيون لوي ولا فونكسيون نو. بطبيعة الحال اول حاجه نشوفوها هي لا فونكسيون لوي، غادي نشوفو فيها السيمبول ديالها، وغادي نشوفو الطابل فيغيتي ديالها كيفاش كيدار، والشيما ايكيفالون الكتريك والشيما لوجيك. بطبيعة الحال هادشي نفس هاد لي زيتاب نطبقوهم حتى في لا فونكسيون نو، غادي نشوفو فيها نفس الشيء. الوغ دابا ان شاء الله ندوزو. السيمبول ديال لا فونكسيون وي هو هذا، هو على شكل ديود ياك، وعندها ان سول اونطري و ان سول سورتي. لونطري غادي نسميوها او، والسورتي غادي نسميوها اس. بطبيعة الحال تتسمى كيفما بغيتو، مي يعني تقدر تسمي ا اس ا بي، المهم يعني تعطيه انت لي ليتر لونطري والسورتي ديالك. المهم قلنا هي على شكل ديود، عندها ان سول اونطري و ان سول سورتي. فوالا هذا هو تقريبا السامبول نورماليزي ديالها. دابا غادي ندوزو للطابل دو فيغيتي. طابل دو فيغيتي. اوكي، هاد طابل دو فيغيتي اول حاجه اون جينيرال في هاد لو كور ديال لوجيك كومبيناتوار ديما يبقاو متبوعين بالطابل دو فيغيتي. انا نعطيكم الميثود باش يعني تخرج اي طابل دو فيغيتي. اول حاجه طابل دو فيغيتي خصنا نعرفو شحال خصنا نديرو من كولون. فوالا كيفاش كنعرفو شحال ديال لي كولون؟ اوكي، باش كنعرفو لي كولون كنمشيو نحسبو شحال عندنا من اونطري وشحال عندنا من سورتي. في هاد الحاله حنا ديال الفونكسيون لوي شنو عندنا ان سول اونطري و ان سول سورتي، بمعنى عندنا اونطري و سورتي، يعني عندنا دو. فوالا جات دير دو، عندنا دو كولون، ها حنا حددنا لي كولون. فوالا باش نحددو دابا لي لين كنحدوهم هكا عاوتاني. لي لين كنشوفو شحال عندنا من اونطري، يعني كنديرو بعدا فواحد باغ ديفو في القاعده عندنا دو على بويسونس ان. هاد دو شناهي؟ هاد دو هي ديال سيستم بينير. حيت السيستم بينير ا ابارتيان دو نومبر عدد، ابارتيان دو يعني كينتمي من 0 حتى ل 1. يعني هاد يا غيكون 0 يا غيكون 1. يعني هاد دو راه هي الزيرو والان، يعني جايه واحد جوج، يعني هما هادو ديال السيستم بينير. فوالا يبقى دابا الاشكاليه في هاد ان. شنو هي هاد ان؟ هي لو نومبر ديالاش لو نومبر ديال لي زونطري فقط. عقلوا لي زونطري ماشي لي سورتي. ان هي النومبر ديال لي زونطري، وفي هاد لوكا اللي حنا فيها في الفونكسيون لوي شحال عندنا من اونطري؟ عندنا سول اونطري. فوالا اذا ان ايكال 1. دونك نجيو 2 على بويسونس 1 هي شحال؟ هي 2. فوالا دونك في هاد الحاله عندنا دو كولون اي دو لين. فوالا نجيو نرسموها طابل دو فيغيتي. هنا نجيو نرسموها، عندنا دو كولون هما دو لين، وها دو كولون هما دو لين، وهادو كولون. هانتوما هنا بطبيعة الحال اللي تيتكتبو لي دوني او اس يعني لونطري والسورتي. هانتوما ها كولون واحد، ها كولون واحد، ها كولون دو ياك، وها اللين واحد ها اللين دو. مزيان، لين دو وكولون ان كولون دو. مزيان. هنا شنو تجي تدير الزيرو والان. لونطري الاولى الزيرو، لونطري الثانيه الان. فوالا حيت حنايا دابا باش تفهم فهاد السامبول ملي نجي هنا غنجي نعطي مثلا لونطري غنعطيها الزيرو، غنشوف شنو غتخرج ليا. غنعطيها السينيال، يعني من تنقول تنعطيها يعني بمعنى تنعطيها السينيال، نعطيها السينيال. هنا ما نعطيها الزيرو، يعني السينيال ما كاينش. شنو غتخرج ليا؟ تخرج ليا الزيرو. يعني هنا كذلك تجي لونطري دير زيرو في السورتي راه تخرج لك الزيرو. وفي اللي عطيناها لو سينيال يعني كان ان. فهمتي كيفاش؟ يعني ان دونك يخرج شنو يولي؟ عطينا يخرج ان. دونك ان هنايا في السورتي اش عطينا؟ ساهله يعني لوي، يعني شنو عطيتيها شنو غتخرج، شنو عطيتيها شنو غتخرج. صافي هذا ما كان. دابا غادي ندوزو ان شاء الله الشيما ايكيفالون الكتريك. صافي. اوكي، الشيما ايكيفالون الكتريك غادي نجيبو هنايا
بليس 5 في سي سي فولت كورون كونتيني. غادي نمشي غنديرو هنا اون انتربتور، هنا غنديرو لوم، هنا نعطيوها سوا الجراوند سوا اللي كان الجراوند، ولا نعطيوها على حساب باش خدام. الا خدام بليس 5 في سي سي نعطيو الجراوند. اوكي لا يعني الارضي. هذا كونتاكت يعني انتربتور. فوالا هاد الانتربتور هو اللي غنعتبرو كوم اونطري ياك، وهاد الليم غنعتبرها هي السورتي، يعني هي اللي غنشوف ليطا ديالها ديال هاد الحاله. مثلا ملي نعطي السينيال زيرو غنشوف لا لوم واش غتشعل ياك، ومن نعطي الان غنشوف يعني واش لا لوم تشعل ولا طفى، يعني هكا غنشوف. فوالا يلا دابا تخيلوا معايا عطينا الزيرو، بمعنى الزيرو يعني نخليو هاد الكونتاكت هكا اوفر، عطينا الزيرو شنو يوقع؟ البوله تبقى طافيه، يعني ما يوقع فيها حتى حاجه. دونك الا هنا عطيت الزيرو اوتوماتيكمون هادي غتبقى طافيه البوله ياك. مزيان. دابا تخيلوا معايا نعطي الان، بمعنى نسد هاد الكونتاكت غنسدو. دونك شنو غيجيني هنا غيدوز يعني غادي بحال غيمشي سينيال، يعني ماشي بليس 5 في سي. فوالا شنو وقع ليا الليم غادي تشعل. فوالا هكا كتحقق شيما ايكيفالون الكتريك ديال اللوجيكوي ديال الفونكسيون صافي مزيان. فوالا دابا غادي ندوزو للشيما ايكيفالون، الشيما لوجيك يعني لوجيك. شيما لوجيك. فوالا شيما لوجيك. شو كيفاش كنحطو شيما لوجيك؟ كنحطو هنا لي زونطري، يعني كنديرو هكا واحد لين، كنديرو لي كولون هكا لي لين فيرتيكال. ملي كنحطو هاد لين شحال عندنا من اونطري. مثلا حنا في اللوكا ديال هاد الاي عندنا اونطري اون سول اونطري و اون سول سورتي. فوالا يعني هنا نحطو شنو؟ نحطو لين و نحطو كولون واحد ولا لين فيرتيكال غنحطو فيه او ياك بحال هادشكل مزيان. وغادي نجيو غادي ناخدو هنايا غنحطو السورتي ديالنا. هنا غادي نحطو السورتي ديالنا بحال هكا. السورتي ديالنا مثلا نعتبروه واحد الليد ها هي الليد ورا ليها صافي. هنا قبلها ضروري الليد كنديرو قبل منها ريزيستانس باش ما تحرقش. فوالا وهنا غنديرو الجراوند. دابا هادي هي السورتي ديالنا، هادي هي اس. دابا حنا هنا نابليكيو هذاك الشيء اللي درنا في طابل فيغيتي. قلنا طابل فيغيتي هو هذا. كاين هنا لونطري وكاين هنا السورتي، هنا كاين الزيرو ان وهنا كاين الزيرو ان، حيت قلنا اللي غتعطيه اللي تعطيها غتخرج، يعني عطيتيها زيرو غتخرج لك زيرو، بمعنى اللي طافيه تعطيها ان اللي غتشعل. فوالا هنايا في لونطري الا عطيناها الزيرو، يلا هنا بطبيعه الحال غادي نجيو غادي نرسمو هاد لا فونكسيون، سيمبول د لا فونكسيون اللي خدامين بلوي، غنجيو نرسموه بحال هكا مزيان. وغادي نعطي انغوليونيش مع الريزيستانس و هادي مع الريزيستانس و السورتي ديالنا الريزيستانس ولا فوالا. هنا في هاد الحاله غيمشي الزيرو غيدخل هنا وغتخرج لي هاد لا فونكسيون وهي تخرج لي كذلك الزيرو، يعني الزيرو غيمشي الزيرو الجراوند راه بطبيعه الحال ما غاديش تشعل ديك الليد. دونك في هاد ليطا الليد طافيه مزيان. دابا ندوزو لليطا الثانيه. ليطا الثانيه هو اننا نعطيو لو ان. فوالا يعني هنا بحال تقول نسدو نديرو كونتاكت بحال هكا. هادشي بطبيعه الحال في البراتيك، يعني الدراري ديال البراتيك راه يحتاجوا هادشي. فوالا هكا كونتاكت باش ندوزو السينيال. هنايا غولي بالجي بي اف باش كيعطينا السينيال.
فوالا غادي نابيو سوغ البوطون بوسوار ولا الكونتاكت. فوالا غادي يدوز ليا لو 1. فوالا هو الان غيبقى غادي الان سينيال ان. هنا يدخل ليا في اللوجيك وي. صافي اوتوماتيكمون يدخل يخرج عاوتاني ان سينيال ان، حيت قلنا هانتوما ان لونطري الا كانت ان السورتي راه ان، دونك غيبقى غادي ان. دونك غادا ليا بلس 5 في سي سي، يعني غتشعل ليا لا ليد، يعني ليد اي اليمي. هادي هي الشيما لوجيك ديالها.